أوقفوا الإبادات بحق أهلنا في غزة. لا تعتادوا المشهد، كل نهار عشرات القتلى بصفوف المدنيين بسبب الغارات الإسرائيلية على أهلنا في غزة. ايش شعورك انت كأب عم تشوف كيف الأب عم يدفن ابنه بإيده، عم يروح يجيب لهم أكل، عم يرجع عم يلاقيهم مستشهدين بسبب الغارات الإسرائيلية كل يوم على أهلنا في غزة. بإيش بدنا نناشدكم؟ ناشدناكم بالدين، ناشدناكم بالضمير، بإيش ضل نناشدكم؟ إلى متى سيبقى هذا السكوت بحق أطفال غزة؟ الذنبهم هدول الأطفال اللي عم تموت، هدول طيور بالجنة. انتو عم تشوفوا هدول الأطفال اللي عم تموت، هدول طيور بالجنة. انتو يا متخاذلين، هذا السكوت اللي راح تضلوا ساكتينه. من ناصر قاتل فهو قاتل، من ناصر قاتل فهو قاتل. ما لهم ذنب هدول الأطفال اللي يموتوا، ما لهم ذنب ليموتوا وانتو عم تتفرجوا عليهم كيف عم يموتوا. 2 مليار مسلم ما حدا عم يقدر يوقف بوجه الإسرائيليين.